أكيد بتحب تاكل فول سوداني صح؟ بس عمرك تخيلت إن حبة الفول دي ممكن تكون قنبلة صحية أو حتى قنبلة موقوتة في جسمك؟ اللي هتشوفه دلوقتي هيصدمك. أول ما بتنزل معدتك تبدأ رحلة تحول. البروتينات والدهون الصحية اللي فيه بتتقطع حتت صغيرة. المعدة هنا بتجهز جيش من المغذيات عشان تبدأ المعركة الكبرى في الأمعاء. بص بقى هنا في العروق، الأحماض الدهنية والفيتامينات من الفول السوداني طايرة زي الصواريخ، بتسلك الشرايين وبتحمي قلبك وبتوصل أكسجين ونشاط لكل حتة في جسمك. دمك حرفياً بينور. مش بس كده، ده كمان بينشط مخك وبيخلي تركيزك حديد. بس خد بالك، لأن الفول السوداني فيه وش تاني ممكن يقلب الموازين، ممكن يكون المنقذ بتاعك وممكن يبقى الخطر الأكبر. في ناس ممكن جسمها يحوله الكارثة. لو عندك حساسية ممكن يعمل معاك حظر تجول في النفس، وممكن يعمل نفخة وغازات تخلي بطنك طبلة. ده غير السعرات الحرارية اللي لو زادت عن حدها ممكن تقلب الجسم وتزود وزنك. فول سوداني صديق وعدو في نفس الوقت. لازم تعرف جسمك كويس. قول لنا في الكومنتات، بتحب الفول السوداني ازاي؟ وهتفضل تاكله بعد اللي عرفته ده ولا لأ؟